صباح الخير عليكم. اول حاجة غنبارطاجي معكم ان شاء الله هما الدراري اللي ضيفونا البارح، نزار والسيمو، الله يخلف عليكم. والله مازال غنرجعو عندهم حيت خلينا عندهم شي matériel، شي حوايج، فرجعوا ان شاء الله. يلا الله يعاونكم الدراري. سيروا معكم. الله يعاونكم، يلا الله السلامة وسلموا على حسن. صباح الخير. واخا نبان لكم لابس نفس القبيه، انا لابس اكثر من داكشي اللي كنت لابس البارح. زدت بزاف ديال التريكوات حيت البرد ديال بصح. سمحوا لي دخلت هكا في ال vlog، ولكن والله العظيم الا عرفتي مزروبين ديال بصح. دابا حنا كاين في الدوار ديال ارمد، خصنا نهبطوا للدوار ديال ايميل عاد باش عاوتاني ندوزو على ارمد ونمشيو ان شاء الله شمهاروش ودورو refuge ان شاء الله. شوفوا معايا دابا هاد الحجر، شوف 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 الديكور ديالو كي داير. هادشي كنقيس والله ما كنحس به، وحق الله. شوف يدي كي ولات تنفخات. مجمد هنايا حتى الربيع مجمد. شوف الربيع كي داير، ما يبانش لكم نتوما مجمد. كذبت عليكم، لقيت راحتي هنايا، الناس كيدويو بالشلحه. عرفتي دخلت البارح في الليل كاين السلام عليكم ملي كتقيت هاد السلام. السلام عليكم، اهلا، كلشي بخير؟ صحة لاباس؟ الله لا بخير. السلام عليكم يا بخير، لاباس دار كلشي مزيان؟ السلام عليكم، كلشي بخير؟ الحمد لله كيحضر. مرحبا، الله يوديها تبع معايا كاع في الفيديو، ماشي غير التصويره. اول فريق غادي وكيهبط. أميمة ورشيد. الدري واحد اخر التحق بينا. داير سميتو ال vlog. تحياتي. الله يحفظك. ان شاء الله. يحيى. يحيى. ولد اسفي. ولد اسفي، الله. جينا عند ال guide. عرفتي الدعوة قبل. في auberge تما الفرم ولا تتكلموا ال matériel باش تطلع تما تكملوا لي نهضر على ال matériel هذوك ما هنا فين غنكون ال matériel ان شاء الله. شوفوا هنا فين ما تعولوش على ارمد، ارمد ما فيهاش matériel شي حاجة واعرة، فوق شي حانوت مع جوج حوانت اللي كيكريو ال matériel. هنايا في ايمنين فين كيتكراو ال matériel، ال matériel يعني ديال بصح. ها هما هذا السيكان، هاد الجاكيطات، صبابط، الكابوات تا هما غنوريهم لكم من بعد. هاد البلاصة هادي كتشد القيس تاع الصباط ديالك، كتلبس من هنايا لهنا. شنو الفرق ما بين هادي وما بين دابا هذا اي صباط كيف ما كان اي على حسب صباط فيه القياسات، اي صباط فيه القياسات. دابا هذا كيخليك تشد في الثلج باش ما تزلقش، حيت هذا الصباط هذا واخا هو ديال الجبل راه لابد ال crampons باش تشد في الثلج. لابد ديال crampons. داك الثلج اللي قاصح ياك. هذا حنا دابا يلاه درنا ال départ، خديت les gants، السروال والصباط، خديت ال pull، خديت الكرامبوات. هادشي كامل ان شاء الله غنشرحو لكم ملي غادي نبغيو نلبسو، حيت اغلب هاد الحوايج هادو غنحتاجوهم من ال refuge للفوق، حيت تما فين كيكون الثلج تما كاين القضية صعيبة بزاف. النصيحة الدراري بالنسبة للناس اللي غيكونوا ال matériel، ملي غتاخذوا صباط خذوا صباط كبر منكم بنمره ولا بجوج نمرات. مثلا انا 43 خديت 44، حيت على حسب لابس جوج ديال التقاشر وباش رجلي تحركوا مزيان فيه. pull خذوا لي الحجرات، حيت بعض المرات يقدر تلقاو الحجرة واخا يبان لكم خدام، خذوا لي حجرات اخرين. هذا الشيء غنمشيو ليه دابا، غنمشيو نطلقوا حانوت غناخذوا من عنده الحجرات، حيت اي وقيته يقدر يتقضى الحجر وحنا غادي نمشيو في الظلام. شوف الماء كيطيح كيتجمد، الشاوى القطرات ديال الماء كيطيحوا. ها شوف شوف معافي، ها هو جمد كي ولا. ها شوف، ها سلسال. شوفوا معايا هذا الفران هذا قديم، هذا ديال الشلوح سميتو انكان. داك الخبز اللي كيديروا فيه كيكون سميتو اغرومي انكان، كيكون داير على حسب الشكل ديال هادي. وكاين واحد الفران واحد اخر كيعطيك خبزه عادية سميتو ماشي تفرنوت. اي كنت غتمشي ليا الشلحه. زعما اللي طلعت المشكل هذوك جوج اجانب اللي كانوا تذبحوا، كنت مولد بروسيتور جديد ولا دابا جوج ديال les barrages. كاين ال barrage الاول هنا في هذا اللي تسمعني هذا اللي حدا لي كارت، وكاين الاخر ثاني اللي تمهرش. وهنا واحد القضية زوينة في ال gendarme دابا، ملي كتوصل لوحده جوج كدوز هنا ما كيخلوكش تدوز، حيت ما عارفين ما غاديش تدرك الوقت تما. غيظلم عليك الحال. غيظلم عليك الحال، وظلم عليك الحال غالبا خطر، بوانتي. يعني الطونتي هما دابا ممنوع les tentes، ملي وقع داك المشكل ممنوع les tentes. فاش ما عرفش. هنا في ال refuge. واخيرا وصلنا الخوت لشمهاروش. عرفتي صراحة عيد ديال بصح. تخيلوا معايا نعسنا، تعشينا معطلين، نعسنا مع شي 3 ديال الليل، ما فطرناش ودرنا ال départ. كنا في ارمد، هودنا حتى الامليل، عاوتاني طلعنا حتى الارمد وكملنا الطريق. يعني التسخسيخه ديال بصح. دابا نعطيك 10 متر هنا ولا 10 متر هنا من احسن. randonnée ما كيتحسبش في تحسبش kilométrage. randonnée l'escalade كذا داكشي درجه كتبيع على حسب الوقت. كنقربوا لهاد الجبل اللي فيهم الثلج. دابا فتنا شمهاروش، خلينا هنا لتحت. كاين شي كوال هنا، كاين المغاربة في الطريق. لابد ما يتلاقاو مع البغال اللي كيهزوا الناس واللي كيهزوا السلعة. الا كان جاي البغل، حاول مثلا دابا هنا جاي، هنا فين كاين الحافة، انت خصك تجي هنايا، حيت الا جاب الله جيتي هنايا غيدوز البغل حداك، يقدر يتحرك، هو يخاف منك وتولي انت خايف منه وتبغي ترجع للور تصدق طيح. داكشي علاش ملي يجي البغل حاولوا ديما ما تمشيوش جهة الحافة، سيروا الجهة الاخرى. هنايا عرفتي وصلنا لواحد القهوة هنايا. ماشي القهوي بحال الاخرين اللي كي ماشي بحال الا قال لكم عبد اللطيف جيو معايا ما تجيوش معايا من الاخر، ما تجيوش معاه من الاخر. هيا نصيحة نصيحة. كاملة هبطه. او لا ترينيو واحد 4 شهور عاد تجي عاد 4 شهور كاع. عاد تصاحبوا مع عبد اللطيف ومع مصطفى ومع رشيد. دابا راه حدو معاصر. نسيت هاد ال plan، نسيت ما قلتش لكم. هاد القهوة هادي وقيله الاخرى ياك؟ اخر وحده هي. هادي هي الاخرى لل refuge. فهمتوا كيفاش خصكم توصلوا ليها قبل شحال دابا؟ قبل من الجوج ياك؟ قبل العصر. قبل من العصر. 4:15 دابا. خصكم توصلوا ليها قبل من العصر باش الا بغيتو طيب لكم شي حاجة. دابا راه بزاف باش طيب لنا شي حاجة الدراري ياكلوها، حيت ما كانوش كلاو في شمهاروش. كنا جينا لهاد البلاصة هادي حيت فيها الجبل، نسخنوا شوية وصافي. كانت طوطو الله يتر bonjour ديالو في دارو، الله يرحم ليه الوالدين، تبارك الله عليه. هاد الناس راه ماشي كيحلوا رزقهم، والله حتى شي حاجة اكثر من تحلال الرزق. دابا انت كتجرب على شي بنادم شي طيح مع شي guide يديك تا هو معاك ولا شي حاجة، والله حتى كتخابق. دار معنا البال ولا شي. دار معنا تمام مزيان، والله دار معنا تمام مزيان. وغنحط لكم النمرة ديالته هنايا اللي بغاة يصوني ليه. الطوموبيل كتوصل حتى ايميل. ارمد اللي بغا ينقص على راسو واحد. حدهم امليل دابا حتى الارمد بغا يربح الوقت ويربح حتى l'énergie شويه، ما يضيعش l'énergie. عيات راه كاين البغال هنايا، ولكن حاولوا تاخذوا شي بغل، فهمتي، شي بغل بعقلو. عرفتي خدا واحد البغل، ما تاخذوش. وما ركبات في واحد البغل، والله الا بزاف. ما تاخذوش. كيزيد شوية كيوقف. ما تاخذوش خمسة الخيل، خذوا سبعة الخيل، راه ما يطلعوكمش. نزرع غير هذا ياك؟ دير كيرتوت. ها؟ دير كيرتوت. يا ماني غير زين. كيتوت ترف. غير السفر الزريع. ما حزن زري غير. كتغير سير شو ما صافي، بسم الله، اللهم يسر. راه بغيت من هنا. دزنا من تحت، من هنايا دزنا، اش كتركب. شوفوا معايا واحد ال plan، ويلي ويلي ويلي، واه بزاف. ها هو ال refuge هنا في غادي نباتو ان شاء الله. هنا هي اخر بلاصة تقدر توصل لها اليوم، ومن الاحسن توصل لها قبل ما يظلم الحال. حنا دابا غندخلوا لل refuge. شوفوا العلو ديالو، ها هو مكتوب هنايا ملجا توبقال 3207. 3207. ال sommet ديال توبقال فيها 4167. كاين هاد ال refuge هذا وكاين واحد اخر هنايا. انا ندخلو، ما تضحكش اصاحبي. بسم الله. هنا غادي نبدلو الصباط وقادر ناخدو شي حاجة اخرى نلبسوها. السلام عليكم. ها ما عرفتش نصور اخويا. الساعات ولا الساعات ولا شي صندالة، شي صندالة. يا خويا غنلبس هادي، غنحيد هادو وغنلبس هادي. هادي يعني تاني على الجلابه دوا البرد. والله العظيم هنايا. الجلابه هي اللي تقضي الغرض. نهبطو دابا نشربو واحد البراد ديال اتاي. هذه الجلابه ديال الوالد بعد، الله يلعن خديتها ليه. غنحاول ان شاء الله ن partager معكم ال refuge كيفاش داير، الفضاءات اللي فيه، داكشي كامل، اي حاجة فيه غن partager ها معكم. هما الدراري كل تحط اتاي كبيرتي عرفتي اصاحبي الكبار كيضحكوا، زعما عجبهم، ماشي كيضحكوا، عجبهم الجلابه. السي رشيد ياك؟ السي معاذ. السي معاذ، تحية. السي عبد اللطيف اصاحبي. الله، كاين هنايا داك ال cheminée في الاخر ان شاء الله غنوريه لكم. كاين كيشعل فيه العافية ومجموعين عليه الناس كيسخنوا. هذه هي الطواليطه، هي شوفوا. كاين حتى حانوت، كاين الحانوت هنايا، اي حاجة خصاتكم، عواصر، بيموات، اي حاجة على حساب زعما الطريق ديال غدا. المهم هما les chambres، شوفوا كاين سداريات الفوق، سداريات التحت. انا ها هي بلاصتي، ها بلاصة رشيد، ها بلاصتي انايا، على حسب الضو باش الا بغيت نصور شي حاجة. هما الدراري. المهم ال bagage ديالكم غتحطوه هنايا. ها هو العشاء دابا، حط لينا اسكيف اسكي حريره، كاين الخبز وكاين هادو. الا كانوا هادو يعني لابد ما يحطوا شي طاجين ولا شي حاجة ولا شي حاجة فيها اللحم. هذاك الشيء كنضرب انا. لا ممنوعش. ما ممنوعش اخويا، ما ممنوع. كنت مثلا شي واحد في الطيب تيقول لي بغيتي نخرج انا من هذا، غتجيب لي مثلا حنا كنا داك المطعم. هيا جابوا لنا اللويزه، جابوا لنا الليمون، ها هو الليمون. حنا غنمشيو نسخنو. هيا صافي. باقي شاد الطرف كيقول لنا ريفاتك لي باربي. داروا مع واحد الكيد وخوا بيهم.